Salam alaikum. Aujourd'hui, on va voir comment on va lire un plan de pause. Plan de pause. C'est quoi un plan de pause? Les plans de pause définissent à la fois le coffrage et les armatures. C'est un plan de coffrage et des armatures. Des planchers à poutrelles préfabriquées. بالنسبة لي بلانشي اللي عندهم poutrelles préfabriquées. Donc شنو هو un plan de pause? Un plan de pause, c'est un plan de coffrage et des armatures des planchers à poutrelles préfabriquées. بالنسبة لي بلانشي اللي عندهم poutrelles préfabriquées. دابا هنايا غادي نشوفوا نقراو هذا البلان دو بوز. وهذا عندنا هنايا شنو عندنا لي بوتريل. عندنا لي بوتريل. شوفوا هاد غنشوفوها هنا سي لي زاكس دي بوتريل. هادو هما لي زاكس ديال لي بوتريل. هادي سيتين دال اوردي. قلنا البلان دو بوز هو البلان ديال الكوفراج اي دي زارماتور ديال لا دال اللي فيها بوتريل بريفابريكي. دونك هنايا اش قلنا هاد واحد هو هذا سي لي زاكس دي بوتريل. لي زاكس ديال لي بوتريل بريفابريكي. قال لك هنايا غنشوفوا دو فين جات هي هذه. repérage des poutrelles identiques dans cet exemple. Il y a 13 poutrelles N4. donc هنايا هاد لادال فيها هاد لادال هذه فيها 13 poutrelles. عندنا الا حسبناهم هادو سي 13 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13. عندنا 13 فهاد لادال غاديين في هاد لو سونس. عندنا 13 بوتريل. هاد النوع ديالهم هاد ان 4 كنسميوهم لان على حساب لي ديمونسيون ديالهم. دونك هاد لادال كلهم غاديين في نفس الديمونسيون حيت سون دي بوتريل بريفابريكي. دونك هاد لا بوتريل ها العبار ديالها لا ديمونسيون ديالها هي هادي من هنا حتى لهنا. هادي لا ديمونسيون ديالها. هنايا كما قلنا لا شنو فين وصلنا 3 هي هادي. قال لك لا بروميير بوتريل سو بلاس ا 53 سنتيمتر. كنخليو 53 سنتيمتر 53 سنتيمتر وكنحطوا لا بوتريل الاولى وكنبداو 60 ونحطوا اونتر لي بوتريل كنخليو 60 سنتيمتر وكنحطوا ما بين يعني لي سباسمون اي سون ايغو. لي سباسمون ما بين لي بوتريل اي سون ايغو. خلينا 60 سنتيمتر اونتر شاك بوتريل. هنايا 4 c'est indication de l'épaisseur des planchers. فين هي 4 هي هنايا كنديروا دوبل سيركل. كنديروا دو سيركل وكنحطوا فيهم ليبيسور تاع لا دال. عندنا هنا لا دال بلانشي حيت هذا سي ان بلانشي ا بوتريل بريفابريكي. دونك فيه 16 ديال الوردي بلس 4 ديال لا طابل دو كومبرسيون. هذه لا دال اوردي فيها 16 بلس 4. هنا غنشوفوا 5 سي لي شابو دو ريف سون ريبريزونتي اي روبيري. وهذا 5 هاد البرات شوفوا هي كتبين لينا 13. علاش؟ لان كل بوتريل عندنا 13 بوتريل وكل بوتريل لاصقه فيها شابو. هاد شابو هذه سي تين ارماتور برا اللي الطول ديالها 150 سنتيمتر. ها هو الطول ديالها غادي تو لو لون. كل بوتريل لاصقه فيها هاد البرا كيتسمى شابو. شاك بوتريل عندها هذا هي مكتوبه هنايا 13 تي 10 اللي الديامتر ديالو هوت اديرونس تي سي هوت اديرونس والديامتر ديالو سي 10 ولا لونغور ديالو من هنا حتى لهنا سي 150 سنتيمتر. ها هو كاتبين لينا ان بار بوتريل يعني كل بوتريل لاصق فيها واحد الشابو. هنايا غادي نشوفوا 6 لي شابو de continuité sont identifiés de la même. هنايا هاد لي شابو دو كونتينيتي جاو الوسط. انا غنوريكم حيت هذا غير ان بارتي ديال لا دال. انا غنوريكم لا دال كامله. هذا اللي جا الوسط حيت مازال لا دال لا سويت ديال لا دال. هذا اللي جا هذا كيتسمى شابو انترميديير اللي جا الوسط. هاد الشابو حتى هو الطول ديالو ها هو
كل بوتريل لاصق فيها حتى هي، كل بوتريل لاصق فيها سميتو ان شابو اللي الطول ديالو فينا هو الطول ديالو 300 متر. علاش 300 متر؟ لان عندنا 150 في هذا الكوتي و 150 في لوطر كوتي. 150 لان الشابو دوري انا غنوري لكم في لا بارتي ديال البلان الاخر. دونك غادي كما قلت لكم هنا هاد لا بارتي عندنا النوع الاول هاد لا دال اند كنعرفوها غير من لو نو ان دو. عندنا 6 لي بوتريل في هاد لو كوتي حيت جا ان تريمي بيناتهم ديال لي زيسكالي. عندنا 6 لي بوتريل بري فابريكي هنايا وعندنا 4 هنايا. هذا كيفاش كنقراو البلان دو بوز. هنايا عندنا 6 لي بوتريل وهنا عندنا 4. هنا كيما وريتكم نسي لا دال هي هادي دوبل سيركل 16 بلس 4 سي دال وردي. هنايا غادي نشوفوا هذا لاسيل عباره من اللي ما بين لي بوتريل سي 60 سنتيمتر. هنايا هاد لا بارتي خلينا 21 سنتيمتر في هاد لا بارتي الاولى. هنايا الشابو اللي ما بين هاد الداله وهاد الداله. هنايا كاين عندنا 8 ديال 12 8 لي شابو ان بار بوتريل 8 لي شابو اللي غادي الطول ديالهم 360. هادي علاش؟ لان عندنا 130 في هذا الكوتي و 130 في هذا الكوتي. دونك غنشوفوا هاد لا دال الثانيه هاد هاد لا بارتي الثانيه اللي حتى هي مع هاد لا دال فيها غير 4 لي بوتريل ديال ان 3. علاش ان 3؟ لان شو الديمونسيون ديالهم ماشي هو هذا الديمونسيون ديالهم حيت جا ما بين هاد لابوتر وهاد التخيمي. دونك ها العبار ديالهم هو هذا، العبار ديالهم صغير على هذا. دونك سميناهم ان 3. شحال عندنا من وحده؟ 4. 1 2 3 و4 جات هي اللي جات لاصقه في الاخر. هنايا 6 1 2 3 4 5 6 جات لاصقه مع هذا. هنايا 4 1 2 3 4 عندنا 4 لي بوتريل وهنا عندنا 4 ديال ان 3 لانهم صغار الديمونسيون ديالهم مختلف على الاخرين. هاد الربعه عندهم 4 تاع لي شابو ديال تي 8. ها هما لي شابو ديالهم. كل بوتريل عندها ان شابو صافي دير كل بوتريل عندها ان شابو ديال تي 8 يعني هوت اديرونس الديامتر ديالهم 8. هاد لي بوتريل هنايا. هنا هاد لا بارتي قلناها ديال هاد لا دار سي دال بلان حيت الديبار ديال لي زيسكاليي فين كاين ان تريمي. دونك عندنا ان دال بلان في هاد لا بارتي ها هي ودايرين دوبل سيركل ها هي 20 سنتيمتر. دوبل سيركل 20 سنتيمتر صافي دير سي دال بلان ما فيهاش الوردي. ها هي هاد لا بارتي ما فيهاش لي وردي. دابا غادي نشوفوا هاد لا دال الاخرى هي هذه سميناها ان ان لان عندهم نفس العبار لي بوتريل ديالهم ماشي قد هادو عاوتاني عبار اخر بوتريل لا ديمونسيون ديالهم كتختلف. هذا هو علاش كل دال عندها لي بوتريل ديالها. دونك كل دال عندها لي بوتريل ديالها. دونك هنايا هذا هو لي ديمونسيون ديالها من هنا حتى لهنايا. شحال عندنا من وحده؟ عندنا 13 بوتريل ديال ان 1. عندها لي شابو دو ريف حتى هي 13 شابو قالك 1 بار بوتريل 1 بار بوتريل. عندنا 13 بوتريل بري فابريكي عندنا 13 شابو 13 لي ديمونسيون ديالو هو 180 هو هذا 180 سنتيمتر. والديامتر ديال هاد البرات ديال البرات تاع الشابو الديامتر ديالهم هوت اديرونس ديامتر 12 مليمتر حيت لي زارماتور مليمتر. صافي شنو بقى ليا؟ دونك هادشي اللي كاين بوغ لانستون. باش نكمل لكم ان ريزومي شنو هو ان بلان دو كوفراج. بلان دو بوز. ان بلان دو بوز سي ان بلان دو كوفراج اي دو فيراياج دين دال اوردي. البلان دو بوز سي ان بلان دو كوفراج اي دو فيراياج دين دال الاوردي يعني دال اللي فيها لي بوتريل بري فابريكي. وفي الحصه الجايه غنكمل لكم لا بارتي اللي بقات اللي شرحت لكم قبيله. غير هاد لا بارتي هادي هي اللي كنت شرحت لكم. دونك اين بارتي د لا دال هي هذيك حاطينها هنايا. اين بارتي د لا دال فيها
هاد لي بوتريل اللي سميتهم ان 4 هي ان 4 اللي كنا شفنا. دونك هادو سميناهم ان 4 عندهم لان عندهم الميم ديمونسيون ميم لونغور هادو. دونك هذا غادي في هاد لو سونس هادي سيتين دال. كل دال كنحطوا ليبيسور ديالها. سيتين دال اوردي 16 بلس 4. هادي سيتين دال اوردي 16 بلس 4. هادي سيتين دال اون اوتر دال اوردي 16 بلس 4. دونك كل وحده كنعطيوها السميه لان لا لونغور ديال لي بوتريل ماشي بحال. دونك لا لونغور ديال لا بوتريل هنايا ماشي هو اللي هنا وماشي هو اللي هنايا. دونك كل بوتريل عندها لا لونغور ديالها خاص بها. دونك هنايا بالنسبه لهاد لا دال عندهم ميم ديمونسيون. لي بوتريل غاديين عندهم ميم ديمونسيون. غادي نشوف كنت شرحت لكم هاد لي شابو اللي غاديين لي شابو دو ريف اللي في الجنب. قال لك هنا عندنا 13 كل بوتريل عندها ان شابو. كل بوتريل عندها هو ان بار بوتريل اللي لا لونغور ديال هاد الشابو سيتي ان ارماتور اللي تي تاع 13 قلنا تاع تي 10 الديامتر ديالهم هوت اديرونس الديامتر ديالهم 10 ولا لونغور ديالهم سي 150 سنتيمتر. دونك كل بوتريل عندها ان شابو. كل بوتريل عندها ان شابو. قلنا خلينا 53 سنتيمتر وبدينا 60 ليسباسمون ايكو ما بيناتهم هاد لي بوتريل. هذيك الشابو اللي شفناه ديال الوسط ديال اللي جا الوسط قلنا فيه 300 لان فيه 150 شاد هنا وشاد هنا. شاد في هاد لادار وشاد في هاد لادار. هاد الشابو اللي جا الوسط هذا هو علاش فيه 300. هذا فيه غير 150 لان شاد غير في هاد لابارتي هي في لادار وحده. ولكن هذا حيت جا ما بين لي دو دال شاد هنا 150 وهنا 150. ها هو مكتوبه تا هو 13 ديال تي 10 يعني الديامتر ديالو سي 10 هوت اديرونس. عندنا كل بوتريل عندها واحد الشابو وهاد سميتو والعبر ديالهم هو 300 لان 150 هنا و 150 هنايا. دونك هذه بالنسبه لهاد لادال. غنشوفوا دابا هاد لادال هنايا. لادال هنا كاين عندنا الا شفنا مزيان عندنا 3 الانواع تاع لي دال. لادال الاولى لادال الثانيه لادال الثالثه ولادال الرابعه. عندنا 4. الاولى سميناها نو عندنا غير عندنا هنايا سميتو واحد هادي وهادي بحال ان 2 لانهم بحال عندهم نفس السميه. دونك هاد لي بوتريل لي سونتيغو. دونك هادي مع هادي وليبيسور تاع لا دال ديالهم سي 16 بلس 4 هو لو ميم. وعندنا شحال من بوتريل؟ عندنا 4 تاع لي بوتريل. هنا عندنا 6. هنا عندنا 4 لي بوتريل غاديين هكا ميم ديمونسيون. وهما نيت هاد لي بوتريل نفسهم تاع ان 2 عندنا هنا 6 غاديين في هاد لو سونس. ها هما هنا عندنا 6. هنايا غادي نشوفوا هاد لابارتي. هاد لابارتي جات اونتر لو تريمي. هاد لو تريمي ديال لي زيسكاليي. هاد لابارتي اللي ما فيهاش لا دال اونتر لو تريمي وهاد لا بوتريل هاد لا بوتر. دونك هنايا سميناهم ان 3. علاش؟ لان الديمونسيون ديالهم صغير ماشي قد هذا. شوفوا الديمونسيون ديالهم قداش. ها هو شحال من بوتريل كاينين. قال لك 4 لي بوتريل غاديين وحده لاصقه حتى وحده. 4 لي بوتريل. هنايا شوفوا هاد لابارتي دايرين دوبل سيركل ودايرين 20 لان ان دال بلان في هاد لابارتي. هنايا ان دال بلان ها هي لا كوطاسيون ديالها 102 جات في هاد لابارتي ديال لي زيسكاليي. حيت هنا لي زيسكاليي بداو لي زيسكاليي من هنا. دونك هنايا سيتي ان دال بلان. ها هي ملي كنقراو البلون كنقراوه مزيان باش يبان لينا هنا راه كاينه دال وردي ولكن هنا كاينه دال بلان. ها هي دوبل سيركل وفيها 20 سنتيمتر.